صيفطني سيدنا انا كوزيرة الاسكان باش نبلغ لكم القرار ديال سيدنا. هذه امانه من عند سيدنا. سمعت. سيدنا قال لكم في هذه المرحلة الاستعجاليه ما بغاش يعرفكم مرتين، وراه غادي يخرج واحد الدعم ديال 50,000 ريال كل دار ان شاء الله شهريه، 50,000 ريال شهرية عام غادي تعطاكم عام ان شاء الله. هذاك عام غادي تعطى عاوتاني واحد الدعم ديال الديون اللي رابت كلها. كاين دعم ديال 14 مليون سنتيم ان شاء الله. هاد 14 مليون سنتيم غادي تكون واحد اللجنة اللي غادي تجي تعاين فيها الناس تاع السلطه، فيها المنتخبين، فيها الناس ديال الاسكان، فيها الخبراء. غيقولوا هاد الدار راه طايحه، غادي ديك 14 مليون سنتيم غنعطيوها لكم جزئيا ونواكبوا معكم تقنيا، نبقاو متبعين معكم باش البني يكون صحيح ان شاء الله. ما يجي شي واحد يبيع لكم شي ciment مغشوشه ولا شي حاجه، غنواكبوا معكم حتى تطلع الدار. هادي دعم 14 سنتيم. الدار اللي مشقوقه، ولكن ماشي داكشي الخفيف، تكون مشقوقه تتهدد بالانهيار، الا ما بقاتش صالحه للسكن، هذيك خرج لها واحد الدعم ديال 8 مليون سنتيم، 80,000 درهم. نفس المسالة غادي تخرج اللجنة غادي تعاين، فاش غتعاين غنبداو نعطيكم طرف طرف حتى تكملوا هذوك الاصلاحات ديالكم، وان شاء الله ترجعوا للاماكن ديالكم. انتم راه دوار حنا اللي تنتمناو لكم، ومع سيد العامل وتحت توجيهات صاحب الجلاله، مع سيد الوالي ومع سيد رئيس الجهة والمنتخبين، اللي تنطمحوا لكم هو ان شاء الله نلقاو شي ارض ياك باش هادشي غادي يريب ونمشيو نبنيكم هنا. ماشي غادي نديو كل مدينة ولا غتبقاو هنا ياك، ونلقاو شي بقعة ارضية ونعاودو نبنيو هادشي ان شاء الله من جديد باش تطمئنوا على رؤوسكم وعلى وليداتكم. وراه الدوار عائلة، وحنا عارفينكم بان متوحدين بيناتكم، وانتم راه صبح وتتضامنوا، والله يرحم والدين المغاربة من طنجه للقويره والمغاربة خارج الوطن. القضية اللي تكلمت على السيدة الوزيرة، واش مستعدين يتضامنوا بيناتهم ونشوفوا؟ شوف الدعم السميده والفناد ما مكسرة. يصدروا الاستعداد اتسدوا مزيان الغار كله او نقولوا الكيس. اشوف الله يجازيكم بخير، نخلي غدا في الاتفاقية باش كون ودار كان الخيرا يفكاس خيرانيه الخيرا باش القلب كل وليد داو شتي فهمت. الدعم تسمى تفكون تفصيل كذا كاع ياك دابا تتدايق. داكشي اللي اتفقتوا عليه، داكشي اللي اتفقتوا عليه بلغوا السيدة الوزيرة باش يبقاو دوار ايمون او كل شيء. السيدة الوزيرة باش هضر بالجد عطاك بالجد عطاك الصوت. اتفقنا مع الناس ديال الدوار انه غنساهموا نتضامنوا كاملين، كل واحد نعطيوه يبني باش يبقى الدوار مجموع مزيانه. القضية حصلنا فيها هادشي ايوا الحمد لله كان الناس متفقين. حنا المهم هما الناس يكونوا متفقين. وراه كان العامل اليوم تحت الشتاء، وحنا المغاربة دائما تنحمدوا الله على الشتاء ياك، ولكن قال لي سيد العامل جايب لكم شي خزاين دابا يومين كبار وصحاح اللي ما تخافوا لا من البرد لا من الشتاء لا من الثلج ان شاء الله بفضل الله ياك. يهز 400 الناس وغيداروا العيالات بوحدهم والرجال بوحدهم، وغيبقاو هاد الخزاين اللي بغى يعزل راسو ولا شي حاجة راه غيبقاو حتى هما هاد الخزاين. وهذا هادشي اللي كاين.